عييتي بريحه ديال العرق المفرطه، عييتي ما تجربي les déodorants، عييتي ما تجربي الوصفات الطبيعيه، والو ما كتلقيش النتيجه. كتبغي تلبسي شي كسيوه ولا شي قويميجه تكون اللوين صيفي وكتهزي يديك كتكون عندك la trace وكتحشمي. عندي لك الحل اختي، في 3 ديال الايام، واحد الحل طبي مضمون، يعني scientifiquement، كيتباع في اي parapharmacie. حل كما قلت لكم طبي وساهل وكيخدم وكيعطيك الحل في 3 ديال الايام. جربي وردي عليا عن تجربه. تختاري ديريه ليك ولوليداتك، يعني المراهقين اللي عزيز عليك، عندك اختك، عندك صاحبتك، عندك، وصيها بهذا ال produit على ضمانتي، شي حاجة اللي top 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 top. وكما قلت لكم غير 3 ايام وكتلقاي عليه النتيجه. السلام عليكم الغزالات، اهلا وسهلا، كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير، وكنقول لكم مرحبا بكم معايا فيديو جديد ان شاء الله. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا غادي نقول لكم شكرا لكم على الترحيب ديالكم، الفيديو اللي داز واللي رجعت به وشرحت لكم الاسباب ديال الغياب ديالي. شكرا لكم، شكرا لكاع الاخوات اللي شجعوني واللي قالوا لي مرحبا بك توحشناك، حتى انا توحشتكم. والصراحة كتجيك واحد الفرحة من كتصوري شي فيديو كتبارطاجيه مع الناس. اليوم البنات جيتكم بواحد الحل زويون، واحد ال produit الصراحة top du top. المهم انا ما كنعطيكمش شي برودويات اللي ما كنكونش مجرباهم ولقيت عليهم النتيجه، وشحال من واحد يعني كنكون كنعرفو جربوا. واحد ال produit البنات اللي غادي ينفعكم في هذه الوقيته كما تشوفوا دابا الصيف، والله يحسن العوان، كيكون الانسان ريحه العراق، الهرمونات كتبدل، بعض المرات كاع ما كيكونش فيك يعني ريحه العرق اللي زايد، يعني ريحه العرق العادية هذيك راه خلقنا بها سيدي ربي كلشي عنده، ولكن ديك ريحه العرق اللي كتكون زايدة اللي كتكون مفرطة، اولا بحال دابا من كتكوني لابسه شي كسيوه اولا شي قويميجه. دابا الصيف وبنادم كيخرج كيسافر كيفوج كيمشي les restos كيمشي للطبيعه، يعني صبح كلشي يعني في الصيف الوليدات شادين العطلة كيبغي يفوج، وكتبغي تلبسي كتبغي تانتكي الحالة طبيعي، يعني حنا كسيدات وضروري انك تهلاي في راسك. لكن انت مزيانه راه حتى العائلة ديالك كتكون مزيانه، الوليدات كيكونوا مزيانين، كلشي كيكون فرحان. كما قلت لكم البنات وكتحشمي. حتى انا كان عندي هذا المشكل، ما كنهضر لكمش غير هكا لانني انا الاولى كان عندي، كتكوني لابسه شي قويميجه، خصوصا دابا الموضة خارجين هكا قويميجات ديال الساتان، قويميجات بيضين، لوينات، كتكوني لابسه rose vert fluo. المهم هذوك اللوان ما نقول لكمش هما اللي كتبان فيهم مشعشع، غير كتهزي يدك كتبان لك هذيك الدواره قداش كتحشمي، كتبقاي غاده يعني ما مرتاحاش، خصوصا اللي عندك الوليدات الصغار، كتبغي تحني كتبغي تنوضي كتبغي. المهم كما قلت لكم البنات produit اللي top وفي 3 ايام كيعطيك النتيجة، 3 ايام البنات، وكنقسم فمي بالله الا 3 ايام. جربوا وردوا عليا الخبر، واللي ما عطاهاش النتيجة ترجع هنا وتقول اللي بغات في الفيديو. كنقول لكم الحقيقة في 3 ايام هذا ماشي وصفه طبيعية او لا عشبه او لا خلطي، هذا حل طبي، يعني مخرجينو داكشي scientifiquement، داكشي ناجح. واحد ال produit البنات top du top، الثمن ديالو في المتناول، يعني ما غاليش بزاف، كما قلت لكم 3 ايام كيعطيك النتيجة. ال produit البنات اللي جيت نهضر لكم عليه هو هذا كما كتشوفوا معايا، هاد ال produit هذا سكرينيو عليه كما قلت لكم البنات، كيتباع في ال parapharmacie، فيه بزاف ديال الانواع، يعني على حسب انتيا و la peau ديالك. كما قلت لكم هذا انا خديته ال peau normale، يعني انا ما عنديش هذيك المنطقة حساسة يعني فيها الحساسية بزايده. علاش؟ لان انا كان عندي مشكل في الاول، لا درت شي déodorant اللي كيكون مثلا مجهد فيه l'alcool مجهد كيحرقني. صراحة ما بقاش عندي ديك المشكلة البنات، لانني انا درت لهذيك المنطقة لازير، يعني درت الليزر الابطين ديالي، ما بقاش عندي داك المشكل. يعني من كنت كندير la cire ولا كديروا الشفرة، المهم كل بنت شنو كدير، كتولي ديك المنطقة عندك حساسة بزاف. بعض المرات كديري déodorant اللي كتكون مجهده. المهم انا الصراحة déodorant اللي كندير لا بغيت نتقاسمها معكم ما كتحرقش، ولكن نقص ليا عاوتاني هذاك المشكل كما قلت لكم، لانني انا دايرة لازير. اللي بغات هذا الموضوع تسولني عليه ونقدر ندير لكم فيديو يهضر عليه. كما قلت لكم البنات كاين فيها بزاف ديال الانواع، كاين هذا النوع ديال la peau اللي كتكون normale، كاين ديال peau sensible، كاين peau mixte. المهم انا كنت صراحة صورت واحد المقيطع هادي شحال في ال parapharmacie من شريته، ولكن واقيلا ضاع ليا. لا لقيتو غادي نضيفو لكم ديال كاع les produits اللي كاينين مع الثمن. لما لقيتوش ولا كنتم مهتمين بالامر نقدر نصورو لكم. كما قلت لكم البنات، هذا ال produit الصراحة واعر. الثمن ديالو كيدير انا المهم هذا خديته ب 7 اورو و90، خديته من ال parapharmacie ديال لافايت. المهم parapharmacie ديال لافايت راه معروف هنا في فرنسا، كاين partout، كيكون عنده الاثمنه شوية ناقصه. الثمن الغالي ديالو 8 اورو، يعني 8 الاورو هي 80 درهم مغربيه. كيتباع اما كتشريه هكا بوحدو، الا شريتي مثلا هكا بوحدو كما قلت لكم انا شريته ب 6 اورو 90، ولا des fois كيديروا deux packs، يعني كيكونوا جوج، تقدري تشريه لك انت واختك، انت وصاحبتك، انت وبنتك، انت وماماك، انت واللي بغيتي. كيستعملوا حتى الرجال، نسيت نقول لكم هاد الهضره، انت وراجلك. كيديروا les packs يعني duo هكا، كيكونوا جوج، كيكونوا شوية ناقصين، يعني كينقصوا 1 اورو او شي حاجه. كيفاش كيجي البنات؟ داير بحال هكا على شكل يعني déodorant عادي. شو هانتوما، صغيور ومطيور بحال هكا. كاين حتى الكبير ديالو، ولكن ما حتىش البنات كما قلت لكم راه غير 3 ايام وكيعطي النتيجه. كيجي بحال هكا كما كتشوفوا، عنده la bille ديالو. ها نتوما فاش كديروه على يديكم، نتوما نوريكم، راه ما هو غير transparent، بحال اللي كديري غير الماء، ما فيه لا كريمه، ما كيوسخ لكم لا حوايجكم لا حتى شي حاجه. ها نتوما بحال هكا، ما فيهش شي ريحه مجهده او لا ريحه خايبه. المهم الريحة ديالو اللي نقدر نقول لكم كيشبه يعني هذاك l'alcool الطبي، يعني المنظف الطبي اللي كن désinfecter به، اللي كتكون مثلا هذاك تجرحتي او عندك une plaie وكتمسحي باش يحيد لك الميكروب، بحال هكاك الريحة ديالو. كما قلت لكم البنات، 3 ايام وردوا عليا الخبر، كيقاد لكم ديك البلاصه، الهرمونات اللي فيها، ما كتبقاش عندكم ديك الريحة المجهده، كتبقاش تعرقي داك العرق المفرط ان لدرجة تفزق لك حوايجك. هذه يقولوا لها وداعا. طريقه الاستعمال ديالو البنات سهلة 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 وبسيطه. من في الليل من تبغي تنعسي، من الاحسن في الليل. المهم هما هنا كيقولوا لك ديري مثلا ثلاثة المرات، هما كيقول لك ديريه tous les soirs، normalement كيقول لك 2 à 3 jours، يعني غير جوج مرات في السيمانة ولا ديال. الصراحة الا بغيتي النتيجة دغيا، كما قلت لكم الصيف وبداو الخرجات وبداو العراسات وبداو كلشي اللي كنتم عارفينه. من الليل اما تدوشي او لا كنتي من الناس اللي كيدوشوا الصباح، في الليل من تبغي تنعسي غسلي ديك البلايصه بمويها صويبين او لا المهم الصابون اللي عندك عادي طبيعي ولا gel douche ديالك. المهم شوفي انتو شنو اللي كتبغي تغسلي به، نشفي مزيان بشي فوطه او شي قطن اللي يكون نقي وديري هذا ال produit وسيري تنعسي. كما قلت لكم البنات راه ما كي déranger ش، يعني ما فيش واحد الريحة اللي خايبة اللي تقولي غنمشي نعس به حتى زوجي ولا هذه غادي ça gêne، ما في حتى شي ريحه. هي déjà دابا مشات هاد الريحه، وكما قلت لكم انتم المهم ما كيبانش، يمكن شوية كتبقى غير ديك البلاصة شوية كتبري بحال اللي راكي درتي شي زويته، بحال اللي كي hydrater. فاش كديريه كيعطي ديك الريحة ديال l'alcool، ولكن من بعد كتمشي ما كاملاش حتى دقيقه. كما قلت لكم البنات، الصراحة produit اللي واعر وغادي تلقاو عليه النتيجة في 3 ايام. جربيه الا كان عندك مشكل كبير. كاينين البنات اللي كيكون عندهم هذاك المشكل يعني مفرط، ديريه حتى الاسبوع. هما اش كيقولوا لك؟ كيقول لك ديريه واحد 3 ايام ولا هادي، ومن بعد بقاي ديريه جوج المرات ثلاثة في السيمانه. الصراحة البنات الا كنتي عندك غير ريحه العرق اولا هذيك البلاصة كتعرق لك يعني عادي، ديري غير 3 ايام وغسلي وفي الليل ديري وغادي تشوفي النتيجة في 3 ايام. ما تعاوديش تكملي صافي وحبسي حتى لا لقيتي عاوتاني رجع لك داك المشكل. المهم هو كيتهناي من المشكل صراحة بخطره. جربوه وردوا عليا الخبر. كما قلت لكم البنات الثمن ديالو ماشي غالي بالنسبة للنتيجة ديالو في 3 ايام. كنا محتاجينه. الصراحة النظافة راه هي اهم حاجه، الواحد يكون لابس اللي كان، مهم يكون نقي وتكون ريحته زوينه. هذا كما قلت لكم حل طبي، ماشي وصفات اللي حتى الوصفات راه كينجحوا، كاينين شي وصفات اللي زوينين ولكن كيبغيو المداومه، يعني خصك على الاقل وصفات طبيعية معروفة على الاقل خصك 3 شهور. هذا كما قلت لكم البنات من 3 ايام الاولى كتلقاو النتيجه. وجربوها البنات وردوا عليا في الخبر. انا ما كنجيبش لكم شي حاجة اللي ما مجربهاش انا شخصيا. انا صراحة كنت فايته دايرة هذه سنين، وانتم عارفين مع الولادة كيزيد داكشي تزاد. سبحان الله الريحة ديالنا كتبدل. وعاود شريتو هذه واحد، المهم واحد الشهر ونص هكا، وقلت علاش لا، بما انه كيفيدني وانا كنعرف اي اخت تتمنى تكون تلقى شي produit هكا اللي ينفعها، شاركته معكم البنات. كنقول لكم شكرا لكم على المتابعه. جربوه جربوه البنات، والله الا ما غاديش تندموا. الثمن ديالو زوين، صغيور كما قلت لكم ومطيور. جربوه، ردوا عليا الخبار باش تشجعوا الاخوات في التعاليق. 3 ايام راه يكون الفيديو يلاه يلاه بادي، باقي سخون. رجعوا رجعوا ردوا علينا. وكنقول لكم مع السلامة البنات، الى الفيديو القادم باذن الله. اللي غادا مسافرة الله يديها على خير، واللي كتوجد bon courage à elle. وكنقول لكم bisous لكم، الفيديو الجاي ان شاء الله. bye bye عليكم. ما تنساونيش بال like، ولا عجبتكم القناة طبعا ديروا لي اشتراك باش يوصلكم كل جديد ديالي. كانت معكم رشا فلوق، مع السلامه.